الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة قضايا الهجرة والمهاجرين في إيطاليا، مرحبا بكم. هذا الدرس هذا فيه واحد المصطلحات اللي خاصو يعرفهم كل واحد اللي باغي يتعلم الإيطالية، وهاد المصطلحات تنفعوا الأمهات مع وليداتهم، يحاولوا يراجعوا معاهم، وكينفعوا الناس اللي كيديروا اللي بادين كيقراو على الدرسة ميديا، ويهموا حتى الناس اللي باغيين يديروا الادوي والابيونو، لان ما كاينش شي تعليم ديال اللغة الإيطالية بلا حساب. اليوم عندنا العمليات الحسابية اللي غادي نشوفوا فيهم شي مصطلحات اللي هي مهمة. يعني عندنا لي اوبيراسيوني ارتيميتريكي اللي عندنا اليوم، يعني عمليات جبرية. اول عملية اللي غادي نشوفوا العملية ديال زائد، اللي هي كتسمى، غادي نشوفوها، غادي نديرو 1327. حقا الزائد كدار على اليمين، ماشي بحال عندنا زائد 625 زائد 84 أوغوالي هاد العدد هذا. إلا بغينا نديرو العملية ديال الزائد إن كولونا، كتسمى إن كولونا. إلا بغينا نديروهم خاصنا نحرصو دائما على سواء العشريات، يعني لي ديتشيني و ليونيتي، خاصنا دائما نديرو شي تحت شي. هاد الاعداد هادو كيتسماو اداندو. هذا تا هو اداندو. المجموع كيتسمى في هاد العملية كلها كتسمى اديسيوني. العملية كتسمى اديسيون، يعني عملية زائد. كنزيدو هاد اليدان دي على بعضياتهم، وكيعطينا واحد المجموع اللي كنسميوه لا سوما. 12 16 1 5 8 13 1 4 16 2. هذه كتسمى لا سوما. هنايا لاديسيوني، العملية اللي هي اديسيوني، هاد العلامة كتسمى بيو. كنديرو لي نفريد 2 بيو 3 اوغوالي ا 5. هادو كيتسماو اداندي، وهذه كتسمى لا سوما. هي هذه لا سوما. لاديسيوني فيها اليداندي وفيها لا سوما، والاوبيراسيوني كلها كتسمى اديسيون. ندوزو لا سوتراسيون، العملية ديال الناقص كتسمى لا سوتراسيون. نديرو هنا 600، وإلا كانت الفاصلة خاص الفاصلة تكون تحت الفاصلة، لا فيرغولا سوتو لا فيرغولا. 626. إلا بغينا نديرو واحد لا سوتراسيوني سوبيريوري اوغوالي لهداك اللي غادي نحيدو منه، خاصنا دائما نديروهم ان كولون مينو 48. هاد الاول كيتسمى مينويندو. هنايا كتسمى سوتراندو.
الأول minuendo والثاني sottratto والمجموع هنايا 8 a 16 sono 8 5 a 12 sono 7 هنا 5 هذا كيتسمى differenza او resto إما كيتسمى differenza ولا كيتسمى resto. عندنا المينويندو وعندنا السوتراندو وعندنا ديفيرنسا والريستو. حقاش هنا ماشي هي لا سوم، حقاش هنا كنحيدو شي من شي اللي كيتسمى اما يكون فرق او يكون باقي. عندنا العمليه ديال لا مولتيبليكاسيون، لا مولتيبليكاسيوني اللي هي الضرب. دائما الكورونا خاصكم ديروا شي تحت شي، غنديروا 12. هذا كيتسمى مولتيبليكاندو، وهذا كيتسمى مولتيبليكاتوري، مولتيبليكاتوري هنايا في الخارج ديال المجموع ديال العلامه ديال الضرب كيتسمى برودوتو. كنجيو العلامه ديال القسمه، هذه كتسمى ديفيدندو، وهذا ديفيزوري. حنا المهم من هذا الدرس هذا هو نفهموا هذه المصطلحات اللي ما كيعرفوهمش العديد ديال الناس ما كيعرفوهمش. وهنايا تيكون الريستو، وهنا تيكون كوتسانتي كيف ما كتشوفوا كوتسانتي او كوتو. اما كيتسمى كوتسانتي ولا كيتسمى كوتو. هادو هما فيما يخص العلامات ديال القسمه. بالنسبه نشوفوا العلامات ديال الكالكولاتريش يعني الآلة الحاسبه. عندنا هنايا اصغر وهنايا اكبر. لا بغيت تفرق الاصغر من الاكبر كتزيد غير شرطه هنا، هذه كتعطي 4 وهذه كتعطي 7. الا كان عندنا واحد النمره اللي هي اصغر من 8 كيتسمى ماجوري. 8 اي ماجوري دي 7، 8 maggiore di 7 i minori di 8. هنايا إلا كانت 8 كتسمى 8 uguali a 8. كنحاولوا دائما نشوفوا هاد النقط اللي عندنا حنا غادي نحاولوا دائما نخدموا عليهم. وعندنا كيف ما شلنا بونتو دانتيروغاسيوني اللي هي علامة استفهام، وشلنا بونتو اسكلاماتيفو اللي هو علامات التعجب. وعندنا بونتو وعندنا بونتيني، بونتو سوبرا لالترو كيف ما كتشوفوا بونتو او بونتيني. وعندنا فيرغولا. هاد المعلومات هاد المصطلحات اللي زايدين خاصكم تحفظوهم
ونتمنى تبارطاجيو هذه المعلومات. تحية طيبة من أخوكم قضايا الهجرة والمهاجرين في إيطاليا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.